السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو بإذن الله سبحانه وتعالى ما يتعلق بالموديل أوزي والفكرة ديال الموديل أوزي. كنبغي نذكر بأننا راه درنا واحد الجروب اللي بغا إن شاء الله نجمعو فيه و نقترحوا فيه مواضيع، واللي بغا كتب كاينين موجودين الحمد لله، اللي بغا أي حاجة تما إن شاء الله غتكون موجودة باش تسهل عليك داكشي اللي بغيتي إن شاء الله. دونك ندوزو الفكرة ديال لاكوش فيزيك. دونك أول حاجة غنهضرو إن شاء الله على لاكوش فيزيك اي لاكوش ليزون بكل بساطة، لاكوش 1 اي لاكوش 2 إن شاء الله. وغنبريزونطيو داكشي اللي كيكون عائق بالنسبة للدراري اللي تيكونوا يلاه بادين في الريزو تيواجهوا مشكلة ما كيفهموش شنو هو الموديل أوزي، وتيلقاو مشاكل بزاف من ناحية ديال الفهمة، لا لي بروف كيوصلوا لهم داكشي اللي بغاو، لا داكشي من تيقلبوا تلقاو مشاكل داكشي جديد عليهم كما قلت بالفيزيك لافورماتيك. ندوزو نكبرو داكشي باش ندخلو ونتعمقو في هادشي ان شاء الله. دونك لاكوش فيزيك اللي خاصك تفهم معايا انه كاين ما يسمى بالسيبور. ديجا كنت شرحت في هذيك ديال سي كوا ان ريزو، شرحت شنو هو سيبور. سيبور هو واحد الكابل. دونك هذا الكابل هاد الكابل كيكون ملصق في البيسي ديالك. دونك كنقولوا ليه كابل ايثرنت، وانا حتى غنشرح ان شاء الله دي زوتر تكنولوجي. دونك كنقولوا كابل ايثرنت. دونك هاد الكابل كتلصقو في البيسي ديالك. دونك ملي كتلصق هاد الكابل في البيسي ديالك كدوز شي هضره. شنو هي هاد الهضره؟ دونك ركز معايا هنايا مزيان، ركز معايا مزيان هنايا. دونك فين هادي مزيان. دونك ركز معايا مزيان هنا. هادي لاكوش 2، لاكوش 2، وهادي لاكوش فيزيك. دونك هادي لاكوش سيبور. كيفاش يمكن نفهم هادشي؟ باش يمكنلك تفهم هادشي شوف ركز معايا مزيان. دونك هادي لاكارت ريزو ديالك، هادشي اللي خاصك تفهم. لما تيقرركم موديل اوزي ما دونك لاكارت ريزو. دونك لاكارت ريزو فيها لوجيكمون ملي كتجي تشوف لاكارت ريزو فيها شحال؟ فيها 7 ديال لي كوش. دونك كنمرر من 7 ديال لي كوش، يعني بحال عندي واحد ناطحة السحاب فيها 7 ديال الطوابق، كل طبقة مسؤولة على واحد الحاجة. مزيان. نقولوا مثلا دخلت الباب ديال ديك ناطحة السحاب، الدخلة ديالها هو هذا. دونك هذا هو الباب اللي تنقولوا ليه لو بور حنا في لانفورماتيك، البور. دونك هذا البور تيكون لاصق فيه واحد الكابل. مزيان ها هما كاتبين لك الكابل اللي هو سميتو سيبور. سينيال موديول يعني النوع ديال السينيال اللي دايز في الكابل. النوع ديال السينيال اللي دايز في الكابل. دونك قال لك انت من كتكون مكونيكتي في الدار، قال لك كيجي واحد النوع ديال السينيال. هاد السينيال شنو كيحمل مجموعه ديال لي دوني. فين كيدخل في ديك البور اللي عندك في البيسي. باش تفهم انا وياك كيفاش شنو كيطرا من كيطلع. قال لك شوف، قال لك من كيطلع شنو كيطرا ليه الديكوداج. دونك هذاك السينيال شنو هو الديكوداج اصلا؟ الديكوداج هو انني كنحولو من سينيال موديول كنحولو لواحد الطريقه اخرى. ديكودي اي اونكودي لي دوني كود ماستر. هذا هو اللي تسمى بالكود ماستر، اتاشمون او سيبور فيزيك. دونك كنحولو لكود ماستر، يعني انني كنحول الصيغه ديال هذاك السينيال كنحولو لانه باش يمكن ليه يدوز عندي في لاكارت ريزو. دونك من كيتحول هذاك السينيال من موجه كيتحول للبينار، يعني تيحول لواحد 0 1 0 1 0 1 0، كيدوز تيطلع لاكوش 2. هاد لاكوش 2 شنو كدير؟ كتاجوتي واحد لونطيط لهداك لو تخام، يعني هذاك اللي كان هنا كناجوتيو ليه واحد لونطيط ديكابسولاسيون، كنديروا ليه واحد اللعيبه كتسمى دي اونكابسولاسيون. شنو كتعني؟ انني بحال كنغطيه بواحد الحاجه. شنو هي باش غطيتو بهاد الحاجه؟ تقدر تكون في البدايه ما كتفهمش، ولكن ان شاء الله غتفهم كلشي مزيان. دونك عاوتاني كيطلع داكشي لاكوش 3 تيهبط. من كيهبط كدير ليه ما يسمى بالانكابسولاسيون. كيهبط هاد لوطخام كيتحط هنايا. دونك اون فوا كيهبط هاد لوطخام كنحيدو ليه هادي، شتيها هادي كنحيدها ليه، كيجي هنا شنو درت ليه معلم؟ دونك هنا كتحيد ليه هادي، كيهبط بحال هكا، كيولي على شكل 0 1 1 1 1. باش يمكن ليه يدوز في هذا الكابل خصو يتحول لسينيال موديول، يعني خصو يتحول لسينيال موديولي. دونك كيتحول هكا لسينيال، يعني كيتحول لسينيال عاد باش كيخرج من الكابل وتيمشي بحال هكا. دونك هادي
بطبيعه الحال خصك تكون فاهم هادشي، انه من كيدخل السينيال موديل تيدير ليه ما شنو كيدير ليه، كيدير ليه الديكوداج باش كيتحول للبينير، كيتحول الارقام بينير يعني طخام. كيطلع عاوتاني كيطلع لاكوش 2. لاكوش 2 شنو كدير ليه؟ كدير ليه ديكابسولاسيون. دونك عاوتاني كيعاود يهبط، يعني من كيمشي كيطلع حتى على هذاك، من كيعاود يبي يخرج هذاك لي دوني كيبغيو يخرجوا كدير لهم اونكابسولاسيون من عاوتاني وهي داك الاونكوداج وحتى كيخرج من هنا. هادشي اللي بغيت نشرح. دونك لاكوش فيزيك شنو كيطرا فيها؟ لاكوش فيزيك شنو كيطرا فيها بكل بساطه؟ ديكود اي اون ديكود لي دوني. دونك في لاكوش فيزيك كنهضروا ديما على الديكوداج والانكوداج. متفقين؟ الديكوداج يعني كنحول السينيال موديل كنحولو لبينير، الانكوداج العكس، البينير كنحولو للسينيال. لا كونيكسيون او ريزو، شنو بغيت نشرح انا؟ لا كونيكسيون او ريزو في عالم ديال لانفورماتيك باش يمكن ليا نتواصل مع واحد الجهاز كاين مجموعه ديال الاشياء، من بينها لي كابل. لي كابل بطبيعه الحال. دونك كما كتشوفوا هنا هذا واحد الجهاز سميتو رودر، هذا الجهاز سميتو رودر مكونيكتي مع هذا الجهاز. دونك باش يمكن ليا نكونيكتي هاد الاجهزه، باش يمكن هذا يهضر مع هذا، كنحتاجو واحد الحاجه سميتها كابل. هذا الكابل ما كيلصقش، يعني كل كابل وعنده بور كيلصق فيها. شنو هي بور؟ بور هادي هما لي بور. دونك هادو هما لي بور اللي كيلصقوا فيهم لي كابل. هاد لي بور كتسمى بكوميتاتور. دونك هذا راه كوميتاتور سويتش، سمحولي. دونك هذا راه سويتش كوميتاتور ايثرنت. دونك هاد الكوميتاتور كيحتوي على مجموعه ديال لي بور. متفقين؟ دونك كونيكسيون هذا كيمكن ليا نكونيكتيه مع هذا بطبيعه الحال بواحد الكابل ايثرنت. علاش؟ حيت هادو كيتحملوا لا تكنولوجي ايثرنت. متفقين؟ هذا شو هذا كيدير وهذا كيدير شي زايده فيه واحد الحاجه. دونك هذا كيحتاج نوع ديال بور، يعني كيحتاج كابل اخر نوع مختلف اللي سموه كونيكسيون انترنت، يعني هذه اللي كتكونيكتا مع الفورنيسور داكسي اللي هو اتصالات مثلا ولا ايميل. دونك اون سون فيل انتيغري. من بعد ان شاء الله نهضروا على هادشي. دونك هادشي اللي بغيت نفهم انه خاصك تعرف que vous connaissez une impression locale chez vous et un site web dans un autre. Bon, mais ندوزو ما كاينش شي حاجه هنايا. كارت ريزو. دونك سي كوا ان كارت ريزو؟ هادشي اللي خاصك تعرف. هادي دونك مين كنهضر على بور، هاد البور هادي راه كاين واحد الكارت ريزو هنايا، شتيها؟ دونك راه كاين واحد الكارت ريزو هنايا. في لي بي سي بورطابل كتكون واحد لا كارت ريزو لاصقه مع البور. متفقين؟ دونك كاين واحد لا كارت ريزو هنايا، وهنا في هاد البلايص هادو كتكون واحد لا كارت ريزو سون فيل. لا كارت ريزو سون فيل كتخليك تكونيكتا مع الويفي. دونك هاد لا كارت ريزو هادي اللي هنايا مالها؟ هي هادي. حنا فرشناها. دونك ها هي لا كارت ريزو كاين فيها واحد البور كنتكونيكتا معها، كتمكنني باش يمكن ليا تكونيكتا الجهاز. باش كنتكونيكتا معها بواحد الكابل. دونك لا كارت ريزو ان اس اس نيتورك انترفيس كارت كتسمى. دونك هاد لا كارت كتسمى نيتورك انترفيس كارت، هاي اللي كنكونيكتي فيها الكابل ديالي كيمكن ليا نكونيكتي معها une minute de son propre microprocesseur. دونك ندوزو l'objectif de la couche physique. دونك من قبيله وحنا كنهضروا، من قبيله وحنا كنتذاكروا بزاف د الحوايج. شنو هو l'objectif ديال هاد لا couche physique؟ La couche physique aussi fournit un moyen de transporter sur le support réseau les bits constituant un trame de couche liaison de données. شحال الهضره هادي؟ من الاخر جيني من الاخر. Donc cette couche accepte une trame complète de la couche liaison de données. دونك ركز معايا مزيان. لا كوش ليزون دو دوني يعني قالك سيت كوش اكسبت اون ترام، يعني ان لا كوش كتقبل واحد الميساج اللي كيجي من لا كوش 2، هي هادي لا كوش ليزون دو دوني. اي لا ديكود سو لا فورم دون سيري دو سينيو ترانسميزون سور لو سيبور لوكال. هذا هو المهم. دونك من كيسولك شي واحد لوبجيكتيف دو لا كوش فيزيك، الدور ديال لا كوش فيزيك، بغيتك تهز هادي وتكتبها. قالك سيت كوش اكسبت اون ترام يعني واحد البيانات، يعني مازال ان شاء الله نفهموها. دونك ترام هي لي دوني بلس واحد لونتيت كيتزاد ليها في لاكوش 2. دونك هادي كتولي لا ترام، لي دوني بلس لونتيت بلس الكود دو فان. الكود دو فان ان شاء الله اللي هو ار، دابا ان شاء الله نهضروا عليه. دونك هادي دونك لي دوني ديالك، الميساج ديالك اللي صيفطتي في فيسبوك هو هذا مجموع على لا ترام، مجموع تزاد عليه واحد لونطيط باش يتعلم، تزاد عليه واحد لونطيط
باش نتعلموا شنو في هاد لونطيط ان شاء الله نكتشف انه فيه واحد لادريس اللي كتمكن بزاف د الحوايج. دونك هذا كامل كيتسمى تخام، وهادو هما لي دوني اللي جاو عندنا، هادو هما لي دوني. هاد لي دوني من يدخلوا في الاول تحولوا لهاد الشيء وتحطوه هنايا. ركز معايا هادشي راه ما تبقاش بلاصه. دونك قال لك هانت هاد السينيال من يدخل تحول للبينير، هانت من تحول للبينير هو هذا راه ولا هو هذا. من طلع هاد لاكوش شنو دارت ليه؟ اجوتات ليه واحد لونطيط باش تعلموا بانه راه داكشي راه ديال لاكوش، يعني انت تحط ليه دي زانفورماسيون ديال لاكوش. منين عاوتاني كيطلع للفوق، كتاجوتي ليه دي زانفورماسيون اخرين. لاكوش ريزو حتى هي تتاجوتي لونطيط ديالها، كيطلع لاكوش ترونسبور حتى هي كتاجوتي لونطيط ديالها، سيسيون كتعاود تاجوتي لي لونطيط ديالها، بريزونطاسيون عاوتاني كتعاود تاجوتي لي لونطيط ديالها، وهكذا دواليك. هادشي اللي كاين. دونك كيطلع لاكوش ابليكاسيون من بعد تنوصلوا لديك ليطاب وديك الساعه نعطو. دونك الا سولك شي واحد قالك شنو هي لاكوش فيزيك، غتقول لي سيت كوش اكسبت اون ترام كومبليت دو لاكوش ليزون، يعني انك كتقبل واحد الترام من لاكوش ليزون، يعني كتصيفط لا ترام. يعني مثلا ملي تقول لك مثلا لي دوني اللي كيدوزو في لاكوش 2 كيتسموا ترام، لي دوني اللي كيدوزو في لاكوش ريزو كيتسمى باكي، لي دوني اللي كيدوزو في لاكوش ترونسبور كيتسمى سيغمون، وهكذا دواليك. هادو معلومات مهمين. يعني مثلا قال لك مثلا عندنا مثلا واحد الميساج صيفطتو، تقول لك صيفطتو لك مثلا في لاكوش 2 هذا كيتسمى ترام، صيفطتو لك في لاكوش 3 كيتسمى باكي، كاين في لاكوش ترونسبور كيتسمى سيغمون. Donc cette couche accepte une trame complète de la couche liaison de données la code. يعني قال لك انها كتشد واحد لا ترام، هي هذه كتشد هذا كامل، كتشدو كتستقبلو من عند من عند هذه لا ليزون دو دوني. ها هو كيجي عندها شنو كدير ليه لا كود. ركز معايا مزيان، ها هي الكلمه لا كود سو لا فورم دين سيري دو سينيو ترانسمي سور لو سيبور. يعني كتحولو من هذا، يعني كيحيد من كيوصل لاكوش ليزون دوني تتحيدو هاد لي زونطيل، هادو كتحيدو كيبقى غا هذا ديما تتحيدو تيبقى غا هذا. دونك من كيهبط هذا كيولي بينير، اذا كيما كنت شرحت في الاول كيتحول سينيال كتصيفطو في الكابل. هذا هو لوبجيكتيف ديال لاكوش ترونسبور. بطبيعه الحال حتى العكس، ملي تجي السينيال عاوتاني كتحولو للبينير وتطلعو الاخر. دوزو support de transmission de la couche physique. Donc support de transmission signaux électriques donc هادشي كاين بزاف انواع ديال لي سينيو اللي كاينين ما نتطرقوش ليهم كثير. دونك لا نورم ريلاتيف ا لا كوش فيزيك دوزو ما كاين شي حاجه. البوند باسون دو سيبور. دونك سي كوا لو بوند باسون؟ سي لا كيسيون هادي من بين الاشياء المهمه اللي خاصك تعرفها. شنو هو سي كوا لو بوند باسون؟ البوند باسون بكل بساطه هو الجهد. بكل بساطه يعني هو الجهد. ملي كتمشي لوطوروط، الفرق بانه لوطوروط كيقول لك انا لوطوروط فيها 4 فوا 5 فوا 6 فوا 7 فوا 8 فوا في ميريكان. دونك 8 فوا في ميريكان يعني شحال الاتساعيه ديال ديك الطريق، يعني شحال العدد ديال لي دوري اللي يمكن يدوزو منها. مفهوم؟ تفهمات ندوزو لو تاع باش نفهمو مزيان. La bande passant correspondant à la quantité maximale de données qu'une voie de communication peut transmettre par seconde. مزيان. مثلا واحد مدخل لا ديزيل في دارو، تقول لك خويا عندي لا كونيكسيون ثقيله، عندي 500 كيلو بيت، يعني عندي داكشي ثقيل كندخل لا كونيكسيون، يعني انا داكشي على قد الحال. واحد مدخل فيبر اوبتيك تيقول لك اخويا الكونيكسيون هادي الحمد لله كلشي مزيان. علاش؟ حيت هذاك كنختلفوا في شي حاجه سميتها البوند باسون. مزيان. دونك البوند باسون يعني الجهد ديال الطريق اللي عطاك اتصالات، ولا ديك الاتساع ديال الطريق اللي عطاك اتصالات، وديك السرعه اللي كتخدم بها ماشي بحال الاخر. مثلا بحال نقولوا خدام في دو فوا وانت خدام بالفيبر اوبتيك، خدام بشحال؟ خدام بستة ديال لي فوا. كاين فرق ولا ما كاينش فرق؟ كاين فرق. الا كنتي كتسال شنو هو فوا هو بحال كتكون في لوطوروت كتكون يمكن لك تيدوزو الطونوبيلات كاين لا. دونك كيكونوا بحال كتكون بالعربيه شنو هي. دونك كدوز الطونوبيله من هذا، كيمكن لك تدوبلها من ديك الجهه اخرى، وكيمكن لك يعني ملي كتبغي تدوبل الطريق يعني كيكونوا فيها بزاف ديال الطرقان فيها. كيما عرفتش كيفاش نشرحها، ولكن قلب على فوا في الانترنت جوجل ايماج ودير فوا.
Donc en physique, un débit permet de mesurer le flux d'une quantité relative à une unité de temps au travers d'une surface quelconque. يعني كيمكنك باش يمكن لك تعرف واش داك الريزو يمكن ليه نخدم به ولا ما يمكنش ليه نخدم به. باغ اكزومبل مثلا يمكن نمشي لونتربريز ونقول ليه شحال عندكم الديبي، يقول لي شحال عندكم الديبي، نعرف ديك لونتربريز واش مجهده ولا ما مجهداش بكل بساطه. دونك الديبي هو الجهد بكل بساطه. الديبي هو الجهد ديال الترانسميسيون، يعني ديال كتسيفط بها دوك لي ميساج. قد ما قل قد ما كان عيان، قد ما كثر قد ما كان ليك مرتاح. calcul du temps de transfert des données. دونك هذه واحد الفورميل كتمكنك باش يمكن لك تكالكولي طاي دو فيشي البوند باسون. دونك مثلا افترض مثلا بغيت نصيفط واحد الفيشي، مثلا نقولوا فين هي كالكيلاتريس. دونك كالكيلاتريس فين هي؟ دونك تنقلبوا عليها. دونك كالكيلاتريس كتشد لا طاي دو فيشي. مثلا نفترضوا مثلا هذا الفيشي 500 كيلو بايت. دونك 500 كيلو بايت غتقسموا على البوند باسون اللي هو البوند باسون نقدروا نقولوا مثلا 1 ميغا. يعني شحال يعني يقدر يقول لك مثلا في 1 سكوند غنتيليشارجي لك. هذه كيفاش لا فورميل كديرها. دونك هادشي اللي كاين. هادشي تنشوفو من بعد لي بالكور يدخل الجروب. هادشي اللي كاين. نوسيون دو بوند باسون ديجا كيما كنت هدرت انه نوسيون دو بوند باسون راه هما هذا، يعني الجهد ديال بالعربيه ديالنا هي الجعبه. يعني قد ما كانت الجعبه كبيره قد ما كان غيدوزو فيها لي دوني بزاف ومتفقين. مثلا بحال هاد الجعبه هادي كاين فرق ما بين هادي، يعني الا كنتي كتستعمل هادي غدوز بزاف. انا كنفسر لك بطبيعه الحال حيت هذا وعلى حسب عاوتاني الطريق، واش ديك الطريق فيها لا شارج ما فيهاش لا شارج، ومن بعد كاين بزاف د الحوايج. انا بغيت نشبه لك العالم الحقيقي ديالنا بالعالم ديال لانفورماتيك. الفكره ديال فهمتي الفكره ديال البوند باسون؟ هادشي اللي بغيت نوصل ليه. لي كاركتيرستيك دا ميديا دو كوش. دونك اللي خاصك تفهم انه ديجا كنت شرحت هادي في سي كوا ان ريزو. لي تيب ديال لي ميديا، يعني يمكن ليا نتكونيكطا انا وياك في السون فيل، يمكن ليا نتكونيكطا انا وياك بالكابل، يمكن ليا نتكونيكطا اللي كيتسائل شنو هو السيبور 1 هو واحد الريزو وايد اري نيتورك، واحد الريزو كبير بطبيعه الحال. الريزو كبير يعني كيكونوا تيتكونيكطاو فيه لي روتور وداك الشيء شويه افونسي بزاف. دونك ان شاء الله نفا لو فوار الا كتب الله سبحانه وتعالى. Donc chaque type de média présente des avantages et des inconvénients طبيعة الحال حيتاش من الكمال ولله. دونك انه كيقدم لك شي حوايج مزيانين وفي نفس الوقت كيقدم لك شي حوايج اللي خايبين. basé sur les facteurs la longueur du câble, le coût, la facilité d'installation et les sensibilités ou interface. متفق معك. la longueur du câble يعني يمكن مثلا واحد الكابل الا فات فيه 10 متر كيولي عيان، كيهبط كيتسمى كيهبط الديبي. مثلا نقدر مثلا نقول لك انه مثلا تقدر مثلا بغيت نشرح لك واحد البساطه. يعني مثلا ملي كتكون مثلا نقولوا الكابل اللي كانت فيه مثلا الكابل كانت فيه 10 متر تيكون مزيان. يفو كتزيد 20 متر كتكون بلاصه ما كتصيفط مثلا نقولوا مثلا واحد الفيشي كتصيفطو في 30 ثانيه كيولي كيتصيفط في 60 ثانيه، يعني كيولي ثقيل. فهمت الفكره شنو هي ديال لا لونغور دو كابل؟ يعني قد ما كبر الكابل قد ما قد ما كيولي عيان. هذا على حسب لك. لوكو يعني التكلفه واش كيوصل ولا ما كيوصل. يعني التكلفه باش يمكن لك التكلفه ديال لو كابل، حيتاش مثلا واحد الكابل عادي من كتشريه كيكون رخيص على انك تمشي تشري واحد الكابل اللي كيدوز. يعني قد ما كان الكابل مجهد والديبي ديالو، انا كنهضروا عاوتاني رجعنا للديبي. دونك البوند باسون كما كنقولوا البوند باسون اون فيزيك ان ديبي، راه ديجا كنت شرحت الديبي. يعني الديبي هو السرعه ديال لو ترانسميسيون، يعني قد ما كان الديبي السرعه ديال انك كتصيفط بها الميساجات في واحد الكابل زويون وقد ما كيكون غالي. هادشي اللي خاصك تحط في بالك. لا فاسيليتي دانستالاسيون، كاين لي كابل اللي ساهل انك تانستالي وكاين كيحمقك. لا سونسيبيليتي او ترانس انترفيرونس، يعني انه المشكله ديال انه مثلا كاين شي كابل غتقيسو تيخسر، يعني خصك تخبيه وتخشيه وتغلفو مشاكل. يعني بحال مثلا ديال الفيبر اوبتيك يعني حساس دغيا يمكن لك يخسر. يعني كاينين دي كابل مثلا الكابل العادي ديالك مثلا عفس عليه شي واحد ولا طرد ليه شي يقدر يخسر لك. هادشي اللي كاين. دونك كيبريزونطيو لك شي حوايج مزيان وشي حوايج خايب.
لي تيب دو سيبور دو فيزيك. دونك لي تيب ديال لي بور، كاين لي بور اللي كيخدموا في ان ريزو لان، كاين لي بور اللي كيخدموا في ان ريزو وان، وكاين لي بور ورا ديجا قلت شي بور. دونك لي بور اللي كيخدموا في الريزو ولان. شنو تنقصد بهادي؟ دونك لي بور اللي كيخدموا في الريزو لان يعني واحد الريزو لوكال ديال واحد لونتربريز، ولا ديجا كنت هضرت على سي كوا ان ريزو، نبدا نذكر حيت فيا ما يبدا يعاود باش ما يطواش الكور. دونك ان ريزو لان، ان ريزو وان، وان ريزو ولان. الا بغيتو اي حاجه كتسالوا عليها طرح السؤال ومرحبا بك اخي. دونك ندوزو l'utilisation de câbles de cuivre. Donc كاين انواع ديال لي كابل. دونك لي كابل دو كوير كاين فيه جوج الانواع، كاين فيه اليو تي بي وكاين فيه الاس تي بي، متفقين؟ دونك هادشي راه عمرك ما غتلقاه في شي بلاصه اخرى، حيت قليل اللي كيشرح هادشي. دونك لي كابل ا بير تورسادي كيتسماو دونك ليتيليزاسيون دو كابل اون كويفر. كاين جوج الانواع، كاين لي كابل ا بير تورسادي نو بلاندي. شنو كيقصد بها نو بلاندي؟ يعني ما مغلفينش. لي كابل ا بير تورسادي بلاندي يعني مغلفين. شكون اللي احسن؟ هذا خويا، حيت مغلف. وكما قلنا واحد الكلمه، لا سونسيبيليتي او انترفيرونس، اللي ما مغلفش يخسر لك، واللي مغلف راه تحافظ عليه. لي كابل كواكسيال، وغنهضروا ان شاء الله على لي كابل كواكسيال. ندوزو اخي. دونك هادو كيتسماو بلي كابل كويفر، يعني ديال النحاس. كواكسيال هو اللي كيخدموا في داكشي ديال البارابولات. ندوزو سيبور دو ترانسميسيون. دونك لي سيبور دو ترانسميسيون هما هادو اخويا. لي سيبور دو ترانسميسيون كاين هذا هو اللي كيخدم في داكشي ديال البارابولات. دونك شاك كابل عنده مميزات ديالو. سكريني هادشي وقراه. دونك سكريني هادشي وقراه انه الكابل كواكسيال فيتاس دو روندومون، يعني هنا كنهضروا على ما يسمى دي بي، يعني الجهد ديالو يعني يمكن ينصيفط 1 ميغا. الكو موين باغ نو دوشر ماشي هو هادشي بلاتي. لو كو موين باغ نو دوشر. تاي دو كونتور ميديا موين. لو لونغور اللي كيهمني هو اللونغور ماكسيمال، يعني حتى لاش يمكن يوصل 500 متر. دونك يمكن يمشي يوصل حتى ل 500 متر اوكا مشكل، يعني باش ما يطرا لك حتى شي مشكل. عارف واش 500 متر بديهيه؟ فهمت البلا؟ فهمت الفكره؟ دونك فيزيت رونديمون يعني الجهد ديالو. هادشي اللي كاين، قرا هادشي هو قدامك كلشي ديال الله. دونك هنا باش كيتكون هاد الكابل، ها هو كاين اللي كيتكون من واحد الحاجه سميتها كونسونداتور كويفر، هي هذا الراس، وكيتكون من هاد البلاستيكا، وكيتكون واحد الغشاء ديال الكويفر، وواحد العازل يزول لي سينيور الاخرين. ندوزو للفكره الاخرى اللي هو بيرتورسادينو بلاندي. بيرتورسادينو بلاندي دخل دير جوجل بيرتورسادينو بلاندي غيطلع لك شله ديال التصاور. دونك هاد البيرتورسادينو بلاندي فيه جين دانتيغي، يعني ديك الغلاف الخارجي اللي تيحاول يحمي دونك اللي تيحاول يحمي. بيرتورسادي يعني شو قصدو بيرتورسادي؟ بيرتورسادي يعني مزدواجيين، فهمت الفكره؟ دونك ازدواجيين بحال هكا تيكونوا لاصقين مع بعضياتهم. هذه اللي كاين. ايزول اون بلاستيك ا كو دو كويفر، يعني هاد الغشاء اللي تيكون مغطيهم. سي ان كابل كونستيتيي دو 4 بير تورسادي، يعني يمكن يكونوا جوج ملصقين مع بعضياتهم ولا حتى 4. chaque extrémité du câble doit être munie d'un connecteur RG45. دونك RG45 هذه RG45. شنو هو RG45؟ دونك ها هو تشوف التصوير هنا، كابل بير تورسادي. الكابل بير تورسادي. دونك شنو هي ديالها؟ مزيان. دونك هذا هو الكونيكتور، هذا هو الكونيكتور. دونك كنشد الكابل ديالي، هاد الكابل ديالي تيكونوا خارجين منه الخيوطه. انا كنقادو تنصايبو بحال هكا وتنلصقو مع الكابل. دونك كنلصقو مع داك الكونيكتور. عاد كيكون عند ماني دروكري، دونك كيتشري بدرهم، كتشريه الا بغيتي تتعلم. دونك كتشريه بحال هكا كتلصقو. دونك يمكن لك تكونيكتي به البيسيات. بطبيعه الحال خصو يكون الكونيكتور RG45. علاش RG45؟ كاين واحد الكلمه سميتها ستونداريزاسيون، يعني كلشي كيخدم RG45. الا خدمتي بشي مود اخر ما يخدمش لك. سيبور دو ترانسميسيون بير تورسادينو بلاندي. دوز كاين بزاف ديال لي تيب ديالو بير تورسادينو بلاندي. دونك هادي تيقول لك ميزون بلاص دان UTP. دونك هادي هي لا فاصون اللي خاصك تصايب بها. غتقول لي كيفاش يمكن لي نصايب. دونك انت ركز معايا. عندك البيرتورسادينو بلاندي بطبيعه الحال عندك جوج ديال الريوز، يعني غتكونيكتي هادي مع البيسي وغتكونيكتي هادي مع البيسي. دونك باش يمكن لك تكونيكتي هادي مع البيسي وهادي مع البيسي، غتمشي
تشد داك الكابل ديالك بيرنون توصادي وغتطبق عليه هاد المعايير، يعني خص يكون الخضر والخضر مخلط بالبيض هنا والليموني مع البيض هنا والزرق مع هذا وهذا مع هذا وهذا مع هذا، هنا تكونيكتيه في الجهه الاخرى وهذا تكونيكتيه في الجهه الاخرى ويخدم لك عادي، وغتولي صايبتي ان كابل بيغ توصادي نو بلادي. متفقين؟ دوزو للفكره الاخرى، دوز للفكره الاخرى. دونك هنا بيغ توصادي بلاندي. دونك بيغ توصادي بلاندي بطبيعه الحال شنو الفرق ما بين بلاندي وبلاندي؟ بلاندي هي مخبي، يعني عازلينو مصايبينو مزيان. اجي نشوفو ليكزومبل. دونك هو هذا هو بيغ توصادي نو بلاندي، تا هو راه هذا لا ماشي لا اسمح لي كنت نغلط. دونك هذا بيغ توصادي نو بلاندي، هذا هو التصويره ديالو. بيغ توصادي نو بلاندي تا هو تيتكونيكتا في ار جي 45. دونك هادشي اللي كاين كيتسمى بالانجلي شيرون تويسلند بير. دونك دوزو. دونك هذا عاوتاني نوع ديال الكابل اخر، هادشي قيد هناك كواكسيال بيغ توصادي نو بلاندي بيغ توصادي بلاندي لو فيبر اوبتيك. دونك الفيبر اوبتيك هو اللي كيتستعمل دابا في كاع لي زونتربريز كيخدموا بالفيبر اوبتيك. علاش؟ السؤال علاش اللي هضرت عليها اللي هو البود باسون، السرعه ديال لا ترانسميسيون دي دوني، يعني السرعه ديال يعني كنصيفط لك داكشي دغيا. سيبور دو ترانسميسيون اليمون دان كابل امفيتيك، انا ما ندخلوش نتعمقوا في هادشي، لي بالكور يدخل الجروب ديالنا. دونك سيبور دو ترانسميسيون تيب دو فيبر اوبتيك، هنا كيهضروا على بزاف ديال انواع ديال لي كابل. سيبور دو ترانسميسيون كونيكتور دو فيبر اوبتيك، دونك كاين انواع، كاين ما يسمى بالاس تي، كاين ما يسمى بالاس اس او، كاين تبارك الله بزاف الاشياء وبزاف الاشياء تذكرهم وتعلمهم دونك باش يمكن لك تفهم. لا كابل دو بغاساج اون فيبر اوبتيك، دونك هادو كاملين انواع ديال لي كابل ديال لي فيبر اوبتيك. كومباريزون اونتر لو كويفر اي لو فيبر اوبتيك، بطبيعه الحال هادشي خصك تشوفو انت شخصيا باش تعرف شكون، باش تعرف بطبيعه الحال انه راه واعر الفيبر اوبتيك مقارنه مع. دونك اخويا راه 10 جيجا راه ماشي بحال 100 جيجا اخويا، 100 جيجا راه بزاف. دونك غولاتيف لونغ ان متر، دونك هنا يمكن لك توصل ل 100 متر، هنا يمكن لك توصل حتى ل 100,000 متر. دونك شوف الفرق. ريزيستون او بيرتورباسيون الكتريك اي راديولوجيك، يعني انهم يمكن يتاثروا من دي سينيو كيكونوا الكترومغنيتيك وعليه يمكن يتاثروا. هذا لا ما كيتاثرش، يعني مقاوم لهذا الشيء. ريزيستون او ريست الكتريك، يعني مثلا طرات شي ضوء ولا شي قطع في الضوء ولا شي حاجه بحال هكا، شي موجه كهربائيه كيقاوم هذا الشيء. كو دو سيبور اي دو كونيكتور، بطبيعه الحال راه غالي وهذا راه رخيص، حاجه ديما كتكون واعره كتكون مزيانه راه تكون غاليه. كومبيتونس ريكيز بور لانستالاسيون لو موان لو بلوس، دونك هادشي عادي ماشي شي حاجه. البريكوسيون او برون بور لا سيكوريتي لو موان لو بلوس، دونك بطبيعه الحال تيبقى هنا ديما كما كتشوفوا الفيبر اوبتيك هو اللي كيتفوق في هاد الناحيه. دونك هادي كانت هضرنا هنا بطبيعه الحال، هضرنا في هاد البارتي هادي على لو كويف. في الاستراتيجي هضرنا على لي كابل وانواع ديال لي كابل، واكتشفتي معايا حاولت نزرب باش ما نتعطلش بزاف باش ما ندوز الكورس طويل. دونك شنا انواع ديال لي كي الكواكسيال، البيغ توصادي نو بلاندي، البيغ توصادي بلاندي، الاخر الفيبر اوبتيك، وانواع ديال لي كابل فيبر اوبتيك. بيجي الكور كونتاكتينا اخي في الجروب، دونك غتلقاه في الديسكريبشن. ندوزو للفكره الاخرى اللي هو بطبيعه الحال هادشي الناس اللي بادين غيجيهم في شكل، هادشي عمرهم ما اكتشفوه. دونك هادشي راه ماشي اي واحد كيشرحو، راه ما كيشرحوش. دونك لو تيب دو ترانسميسيون سون فيل، لو تيب دو ترانسميسيون سون فيل شنو هو لو تيب دو ترانسميسيون سون فيل؟ يعني الريزو، يعني لي راديو داكشي. دونك لي راديو هنا راه ويفي هادشي شويه قاصح دوزو مزيان. لو تيب دو ترانسميسيون سون فيل شنو هو لو تيب دو ترانسميسيون سون فيل؟ ملي كنهضروا على لو تيب دو ترانسميسيون سون فيل كنهضروا على واحد الحاجه مهمه بزاف، كاين الوايفاي، كاين البلوتوث، كاين الوي ماكس. دونك هادو كاملين دي تكنولوجي اللي كيخدموا عن طريق ما يسمى بلي راديو، كيخدموا عن طريق لي راديو. الوايفاي تقدر تكون بطبيعه الحال غتكون سامع به، تقول لي تلقى الوايفاي بزاف د الحوايج، دونك غتكون سامع به. دونك هاد الوايفاي راه هي ماشي شعل الوايفاي بهذاك الراوتر سميتو، والوايفاي راه هي واحد لا تكنولوجي اللي لا تكنولوجي او سي ابيلي وايفاي. دونك هاد لا تكنولوجي عندها واحد الحاجه سميتها سي اس ام ا
سي ا اللي كتحارب انه يطرا شي مشكل من كتكون كتهضر مع من كتكون كتهضر وسط هذا الريزو ويفي. يطرا شي مشكل ان باكي يلصق مع باكي، وان شاء الله نشوفوا شنو هو باكي مع باكي. يعني طرا مشكل ما تقدرش تكومونيكي في الريزو افيك دي فاريابل. دونك هنا كما كنا هضرنا في لي كابل، قلنا بانه كاين انواع ديال لي كابل، وكل كابل عنده الجهد ديالو. بطبيعه الحال انا ملي كنهضر في الويفي كنهضر على شي حاجه سميتها لا نورم. لا نورم شنو هي؟ من تيقول لك ان عندي واحد الروتور سون فيل عندي في الدار، دونك هذاك الروتور سون فيل خصك تعرف لا نورم اللي خدام بها. الا كان خدام بواحد لا نورم كتعرف الجهد ديالو. اكثريه ديال لي روتور سون فيل كيخدموا ليا بلا نورم، هاي قدامك بلا نورم 802.11. 802.11 يعني اللي كتكون الجهد ديال الترانسميسور 54 ميجا بايت في اللوكال و2.4 جيجا هرتز في الفريكونس. دونك الفريكونس كيخدم في 2 ميجا هرتز اغلبيه ديال لي روتور. الا شريتي روتور مثلا خدام ب 802.11 ان غيولي كيصيفط ب 600. يعني كل روتور كيخدم في واحد لا نورم، يعني على حساب لا نورم كيتزاد كيغلى الروتور. باش نتفقوا كيزيد كيغلى الروتور. دونك هذا 5 جيجا، هذا 7 جيجا الى اخره. الزوينه في هذا لي روتور اللي كيخدموا بلا تكنولوجي ا بي انه يمكن يخدم بزاف ديال لي فريكونس 2.4 و 2.5 و 60 جيجا هرتز. اللي خاصك تعرف انه كل ما تزاد الفريكونس، يعني كل ما تزاد يعني كبر، قد ما كيكون لونطيط صغير، وقد ما صغار قد ما كيكون لونطيط كبير. مثلا بحال ديال الراديو كتلقى مثلا 0. شي حاجه بحال هكا. دونك 0 يعني الفريكونس هابط بزاف، دونك كيكونوا ديك الابراج كبار ديال الريزو. هادشي بغيت نبارطاجيها معاكم. دونك البلوتوث اللي هو كيتسمى ان ريزو بير تو بير. بطبيعه الحال البلوتوث غتقول لي هادشي كاين. دونك البلوتوث تا هو راه خدام في لا نورم 802.15. دونك بوان 15 فيتاس جوسكا 3 ميجا بيت، يعني 3 ميجا بيت حتى شويه ما بيت. دونك جوميلا دو بيريفيريك سور دي ديستانس دو، يعني مثلا الا بغيت نصيفط لك شي حاجه بالبلوتوث ما تبعتها ليا ب 100 متر، دونك تبعتها ليا ب 100 متر وما يمكنش ليا نصيفط لك لي دوني. عنده حتى هو واحد الحد. بطبيعه الحال حتى لي روتور سون فيل حتى هما راه عندهم واحد الحد، حيت ما يمكنش لك تكون تطلع بعض المرات كتكون باغي تزيد على داركم شويه كيمشي عليك الويفي، حيت عنده واحد الجهد، وكل نورم عاوتاني عندها الجهد ديالها. هادشي اللي خاصك تعرف. لوي ماكس اللي كنقولوا ليه اللي هو 4 جي، كنقولوا ليه 4 جي و 3 جي، هو داك البرج اللي كتلقاه ديال الاتصالات الفوق. دونك داك البرج اللي كتكون دايز من الحومه وتيبان لك واحد البرج كبير، هذاك خدام بلا تكنولوجي وي ماكس تيلوح داكشي. دونك الجهد ديالو 1 جيجا، وراه كاينين دي نورم اخرين اللي بجهد بزاف. لا كوش فيزيك دو ريزو 1. دونك هضرت على بزاف د الحوايج مهمين ديال لا باز. لا كوش فيزيك دو ريزو 1. Donc la couche physique du réseau 1, un réseau 1 c'est quoi un réseau 1? يعني كان connecter des réseaux couche liaison. Donc l'interface 1 بكل بساطة باش ما نصعبش عليكم، كاين لي كونيكسيون او روتور كيخدموا بلي روتور. وشنو هما لي روتور؟ لي روتور هما اجهزة روتور. شنو هي روتي؟ يعني روتي هي قد لي الطريق. دونك هاد لي روتور هما اجهزه كيكونوا في الريزو اللي كيمكنوني باش يمكن ليهم يوجهوا ليا البيانات ديالي، يعني شنو هي احسن طريق يدوزوا منها. هاد لي روتور كيتكونيكطاو مع بعضياتهم عن طريق ما يسمى بلي كابل وان. لي كابل وان اللي هما الكابل اللي تيكونوا كيخدموا في لي ريزو اوتوندي. كيفاش لي ريزو اوتوندي؟ يعني اللي تيتكونيكطا مع واحد الريزو كبير، يعني غتكونيكطا مع واحد الريزو كبير بحالاش الريزو ديال الاتصالات. الريزو ديال الاتصالات راه واحد الريزو كبير. انت في داركم كيكون عندك ايكيبمون يوتيليزاسيون، دونك انت عندك كيتسمى دي تي او. دونك هاد الايكيبمون تيتسمى دي تي او، يعني انت ككليون عندك واحد الروتور سون فيل في الدار. الروتور سون فيل في الدار تيتسمى دي تي او. مع من غتكونيكتيه مع الاتصالات كيكون عندها واحد دي سي او. دونك هاد دي سي او هو اللي كيتسمى ب دونك هاد دي سي او هو اللي كيكون كونيكتي معاك، هو اللي كيمكنك باش يمكنك دوز عن طريق الريزو الكبير ديال الفورنيسور داكسي اللي هو اتصالات، باش يمكنك تكونيكتا في الانترنت وتدخل تاكسيدي لي سيرفيس. كونيكسيون او روتور. دونك كاين مختلف ديال لي كابل، كاين بزاف ديال لي نورم ديال لي كابل.
احسن واحد وقيلا هو ما بقيتش عاقل حيت المهم بعدا راه احسن واحد هو اللي غتلقاه في السوق كونيكسيون او ريزو او نيفو دو سي دونك اللي خاصك تفهم انه لي كونيكسيون وان تتكون الديبي ديالهم هابط يعني الجهد ديال لو ترانسميسيون ما تيكونش طالع بزاف هادشي اللي كاين في اللان تيكون مجهد يعني خصو ضروري يكون مجهد حيت يكون درك دونك نحبس هنايا نحبس في لاكوش 1 وندوزو ان شاء الله لاكوش